السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير أو مساء الخير في أي مكان كنتم الآن في هذا العالم الفسيح المترامي الأطراف. هذه الكائنات الحية والحمراء التي تشاهدونها أمامكم تظهر دائما بعد نزول المطر، يقال عنها جدة المطر أو بنت المطر، وفي الغالب يقال بأنها علامة على انتهاء الموجة المطرية، والله أعلم. سوف نشاهد هذا المساء إذا لم تحصل هناك موجة مطرية كالتي هي مستمرة منذ 3 أيام تقريبا، فإذا انتهت هذا المساء فهي علامة فعلية على انتهاء الموجة المطرية.